اجمل منظر لهذا اليوم، اللهم بارك، الله يبارك. وقيلا راه باقي فيها شي حاجة، المهم راه حطات جوج وباقي فيها شي واحد، اللهم بارك تبارك الله. ثم اللهم بارك. اخوان راه ولا جوج كرة، راه ما عرفت واش بقى فيها شي واحد، اذا راه مازال كدور. المهم مبغيتش نقرب ليها صراحة. المهم هي راه بحال باقي فيها شي واحد، والله اعلم. اللهم بارك. صراحة اليوم أحسن منظر عندي، راه ولدة واحد الدجاجة حتى هي راه فرخات، اللهم بارك وزيد في ذلك. هي راه بحال غتزيد شي واحد.